أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اختبار تحديد المستوى للبندي بالكتاب الثاني. Test to determine the level to start the second book. ضع علامة الصحيحة بجانب الجمل الصحيحة وعلامة خطأ بجانب الجمل الخطأ. Put the check mark besides the correct sentences and X mark beside the wrong sentences. Tell me which one is correct and which one is wrong. Yes. الساعة ال- الساعة الساعة الآن عشرة. الساعة الآن عشرة. The first one. الساعة الآن عشرة. Is it correct or is it wrong? This is correct. It is wrong. Oh, wrong? Okay. الساعة الآن عشرة. Okay. Yeah, Yes. this is Ashara correct. means simple 10, but for time we use Yeah. ashra, not ashara. عشرة. Okay. يا علي في أي مسجد تصلي wrong. يا علي في أي مسجد يصلي correct. No. Oh, Tusalli is correct, Yusalli is wrong because Ali is second person. For second person we use Tusalli. For third person we use okay. Yusalli. Okay. Okay. أحب القميص العربي. أحب القميص العربية. أحب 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 قميص العربية. با is correct. Ba is not correct because ما correct. Kameez is masculine and Arabia is feminine. We need both Naat and Manut, adjective and its أحب word القميص العربي. masculine. أوكي. ماذا ماذا تفضل يا فاطمة. تفضل تفضل. ماذا تفضل يا فاطمة. ماذا تفضلين يا فاطمة. The second is correct. با. ماذا تفضلين يا فاطمة. لماذا تقرأ صحفا كثيرة يا محمد. لماذا تقرأ صحفا كثير يا محمد. The first is correct. لماذا تقرأ صحفا كثيرة يا محمد. هل المدرسة بعيد عن البيت. Madrasatu. هل المدرسة بعيد عن البيت. هل مدرسة بعيدة Madrasatu. عن با is correct. هل المدرسة بعيدة عن البيت. بكمل حقيبة. بكمل حقيبة يا محمد. كمل حقيبة يا محمد. بكمل حقيبة يا محمد. Miss Sanchez, اختر الجواب الصحيح بوضع دائرة حول الحرف المناسب. Choose the correct answer by putting a circle around the correct letter. Tell me which one. يسكن عمر في قرية صغيرة. Yes, Kono, correct. في المدينة. I don't know. شركة. في المدينة شركة كبيرة. Sharikatun. شركات. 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 سارة تساعد والدتها
والدتها في البيت. اب- ابن ابني اسمه خالد. حارس. أم، جميل. جمال. أم، أستاذ في الجامعة. Ustazan, because this represents the verb. استاذا. اوكي. por el verbo. في الفعل. نعم. Sorry? Um, because of the verb. Yes. It أستاذة. represents the action of the verb, so it is in mansub form. مهم. شكرا. زينب سيكون ستكون. ممرضة. ستكون ممرضة إن شاء الله. آه، عمر له اب- ابنة ابنة وحيدة اسمها هبة. ثالثا third القراءة reading. Yasini, اقرأ نعم. كل فكرة. Read each paragraph. ثم أجب عما يليها من أسئلة. Then answer about what is below among the questions. Okay, read this. اوكي. احمد مهندس سعودي وصديقه علي صديقه. وصديقه صديقه يا صديقه صديق. صديقه علي طيار سوداني. يعمل أحمد في شركة كبيرة في مكة. ويعمل صديقه في الخطوط السعودية في جدة. أحمد يعمل في الشركة 5 أيام في الأسبوع. ويعمل علي 3 أيام في مطار جدة. يتقابل الصديقان يوم الخميس كل أسبوع في مكة. ده علامة الصح wrong في المربع. أحمد وعلي صديقان. نعم. يعمل أحمد في شركة في جدة. أحمد يعمل في شركة أو صديق علي. أحمد في شركة كبيرة في مكة. لا wrong. The second is wrong. علي محدث سوداني. صح. Wrong. علي طيار سوداني. سوداني. اوكي. صديق علي مهندس. نعم. No, خطأ. طيارة. خطأ. صديق علي طيارة. So Ahmad is the Sadiq of Ali. Ahmad Muhandis Sahi. يا صحيح. اوكي. شكرا شكرا. صحيح. شركة أحمد في جدة. نعم. خطوط في جدة. شركة في أحمد في شركة كبيرة في مكة لا في جدة. نعم غلط. يعمل علي 3 أيام. نعم. No, خمسة أيام.
5 أيام is أحمد or علي. Okay, يعمل علي أحمد يعمل في شركة 5 أيام في الأسبوع ويعمل علي 3 أيام. correct. يعمل علي 3 أيام. correct. yes. يتقابل الصديقان في مكة. نعم. correct. يعمل أحمد وعلي 8 أيام. 5 إن 3 8. نعم. علي يعمل في مطار جدة. في جدة في الخطوط يعمل صديقة. نعم I think. نعم. نعم. أوكي. tenses. نعم. Yes. ستبدأ العطلة غدا وستم ست- ستسافر الطالبة إلى أهلهن بعد أسبوع. ستسافر سارة إلى بلدها وستقضي العطلة في القرية لتساعد والدها وأمها في أمها. أمها Yes. أمها في المزرعة وستسافر تسافر. ستسافر فاطمة إلى السعودية لتقضي العطلة بعد مكة والمدينة. بين مكة والمدينة. ستودي فاطمة الأمرة وتبكي شهرا تبقى شهرا مع الأسرة في مكة بالقرب من المسجد الحرام وتبقى شهرا بالمدينة بالقرب من المسجد النبوي وستقضي هبة وأسرتها العطلة في مصر. ستسافر بالجو وستقضي الأيام الأولى في القرية الأولى في القرية والقاهرة في القاهرة in الكايرو وتشاهد بحر النيل نهر النيل والأزهر. المسجد الأزهر name of a university. وستقضي
ستقضي أربع ستقضي 4 أيام خارج القاهرة. ستزور أمها أمها يوسف يوسف أمها يوسف و م- وتقيم معه في مزرعتي. يكمل الجملة التالية. Complete the following sentences. Okay, complete it. ستقضي سارة عطلة في القرية. ستسافر فاطمة إلى فاطمة إلى السعودية. Correct. ستقضي ستقضي آه، آه، س- ستقضي عطلة بين مكة والمدينة. No. أو ستقضي فاطمة فاطمة أسرتها عطلة في بين في مكة مكة والمدينة. في مكة بالقرب في مكة والمدينة. The في answer is مكة والمدينة. فاطمة ستسافر هبة ستسافر هبة ستسافر هبة واستراحة بالجو في مصر. ستسافر هبة بالجو. ستسافر الجو ب- آه، هبة بالجو. بجو Yes. بالجو. أوكي. ستسافر الطالب طالبات. طالبات ستسافر طالبات بعد أسبوع. ستسافر فاطمة ستسافر والدتها في القرية. فاطمة. آه، فاطمة وتبقي عمرة في أسرة في مكة قريبا. فاطمة will go to مكة ستسافر والمدينة. فاطمة في بين مكة ومدينة. ستساعد فاطمة والدتها في. Where is Fatima? Fatima is here. تودي فاطمة. إلى السعودية لتقضي عطلة So بين here I المكة think we have a ومدينة. mistake. Here we have Sarah. ستساعد آه، سارة. فاطمة سارة سارة والدتها في المزرعة. في المزرعة. Yeah. نعم نعم. Next. ستزور هبة عمها وتقيم معه في وتقيم مع شهرا في أسرتي معه في مكة معه في مزرعته. في مزرعته. Yes. ستشاهد هبة وأسرتها نهر النيل. نهر النيل ونهر النيل وأزهر. والأزهر. Okay. أزهر. ستقضي فاطمة عطلة بين بين ستقضي 4 أيام في القاهرة. ستزور يوسف بين مكة والمدينة. مكة والمدينة. أوكي. Yes. مكة والمدينة. Okay. Next student we have Riyak. Do you hear us? Yes. Okay. رابعا fourth الكتابة writing. سل بين كل كلمتين لتصير تعبيرا واحدا.
join or connect each pair of two words so that they become one phrase. ثم اكتب التعبير, then write the phrase. So Riyak, tell me for this word Utla, with which word shall we join it? عطلة الحر- عطلة Eid. عطلة العيد Next. عيد الفطر Okay. صداع شديد درجة الحرارة زيادة الوزن تقرير تقرير الطبي طبيب الأسنان Sanchez. أكمل الفكرة, complete the paragraph عن الجو في بلادك, about the weather in your country. Sanchez. شكرا. Excuse me. في بلدي في صيف حار حار Okay. وتكون درجة الحرارة 28 أما في فصل الشتاء الجو ما يعني الجو؟ فالجو, so the weather is very cold. أوكي. بارد جدا وتكون درجة الحرارة 5 تقريبا. وفي فصل الربيع يكون الجو مشمس ومعتدل. ياسيني رتب الكلمات كل سطر, arrange the words of each line لتصبح جملة so that it become a sentence. Make a sentence using these three words. Mr. Yasini. Oh, sorry. I think you turn off my. Okay, now I'm okay. نزور أهلا والأصدقاء. Correct. يوم السبت نسافر. نسافر يوم السبت. نسافر يوم السبت. اوكي. بما الآن تشعر. بما تشعر الآن. هذه السنة. بما تشعر الآن. لماذا حضرت إلى المستشفى؟ رياك. رتب الجمل التالية. Arrange the following sentences لتصير فكرة so that it become a paragraph. So make a paragraph using these 4 sentences. So what will be the first sentence? آم، وصلي ركعتين No. The first خلف sentence will be
طاف أحمد حول الكعبة 7 أشواط. طاف أحمد حول الكعبة 7 أشواط. Then, وبعد الصلاة وبعد mm, الصلاة then the second سعى sentence is وصلى ركعتين خلف مقام إبراهيم. Okay, this is first, Yes. this is second. Then what will be the third sentence? وبعد الصلاة سعى بين الصفا والمروة. Okay, last one. ثم علق رأسه وذهب إلى الفندق. Okay, correct. Sanchez. نعم. هناك كرة واحدة. هناك واحدة. 3 كرات. هناك 3 كرات. هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. هناك 3 كرات. هناك كرة. 3 كرات. كرة. كم سمكة هناك؟ هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. كم سمكة هناك؟ Samakatan. سمكة هناك. هناك 3 أسماك. هناك 3 كرات. هناك 3 كرات. There are 3 balls. هناك 3 كرات. هناك 3 أسماك. كم سمك سمكة هناك؟ هناك كرة واحدة. هناك كرة واحدة. هناك 3 كرات. هناك 3 كرات. كرات. How many fish? كم سمكة هناك؟ Samakatan. سمكة. هناك 3 أس أسماك. أسماك. How many gear? كم مفتاحا هناك؟ هناك 3 أسماك. كم مفتاحا هناك؟ كم مفتاحا هناك؟ كم مفتاحا هناك؟
نعم. هل هي تقرأ صحيفة؟ العشب أخضر. هو يجري. العشب أخضر. العشب أخضر. العشب أخضر. ماذا يفعل رجل؟ ماذا ماذا يفعل يفعل الرجل؟ الرجل؟ لديك زهور حمراء. لديك زهور حمراء. لديك زهور حمراء. آه، لدي شتيرة. لدي لدي شتيرة. شطيرة. هو يسبح. الرجل يقرأ. الولدان يسبحان. الولدان يسبحان. هو يسبح. الرجل يقرأ. الولدان يسبحان. ماذا تفعل ماذا تفعل البنت؟ البنت؟ هي بيضاء. القطة بيضاء. المرأة تمشي. القطة بيضاء. القطة بيضاء. القطة بيضاء. ما ماذا يفعل طبيب؟ ماذا ماذا يفعل يفعل الطبيب؟ طبيب. هما يقرآن. الرجل يجري. الطبيب يكتب. الطبيب يكتب. الطبيب يكتب. نحن نحن معلمان. نحن معلمان. Mr. Riyak. Choose the correct answer. القمر أبيض. القمر أبيض. الدراجات صفراء. حمراء. هما هما تطبخان. يذبحان. هل هي تقرأ صحيفة؟ هل هي تقرأ صحيفة؟ هي تأكل. هي تأكل تفاحة. المرأة هما حمرون. Amrawani. حمروان. الشاطئ يقود. الشرطي. الشرطي يقود. الشرطي هو أخضر. نحن شرطة. لديها كلب. نحن شرطة. نحن شرطة. نحن شرطة. أنا أكتب. أنا أكتب. ماذا يفعل الشرطي؟ لديها سمكة. هي تكتب. ماذا يفعل الشرطي؟ ماذا يفعل الشرطي؟ ماذا يفعل الشرطي؟ القطان سود.
سوداني القطتان سوداوان. القطتان سوداني الأولاد يقرؤون. شجرة في الخريف. هو نائم. الأولاد يقرؤون. الأولاد يقرؤون. الأولاد يقرؤون. ثلاثة. ثلاثة. اثنان. هي بيضاء. القطة بيضاء. اثنان. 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 واحد اثنان ثلاثة. We will continue studying tomorrow, inshallah. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. السلام عليكم.